اللي واقع هو حنا كنمثلوا هنايا عناصر ديال جمعية تضامن البائع الخضر والفواكه بالسوق ولاد اسماعيل. حنا كنزاولوا هذه المهنة هذه في هذا السوق هذا من 2004 اليومين هذا 2025 شهر 11 في 28، واللي ربما واحد الاسبوع دابا كيجينا واحد القرار ديال الهدم. كان هنا عندنا محطات تجارية بما يسمى بعشش كنمارسوا بمدينة، التمست لينا السلطات المحلية والادارية، قالت لك اودي حنا راه عندنا قرار ديال الهدم، راه غادي نهدموا هذوك العشش. خبرونا بان كاين الهدم. حنا امتثلنا السلطات، قلنا لهم ودي كان الهدم الله يسخر. جاب دابا سعادة القايد، جابوا التراكس ديالهم، جابوا الادوات ديالهم اللي غادي يهدموا بها، راه كيهدموا بامور سالمه. ما كاين. سولتوهم واش كاين شي بديل ولا لا؟ سولناهم على البديل، قال لك بان كاين واحد الفضاء تجاري. هادو شكون هما اللي سولتهم؟ السلطات المحلية، بالنسبة من القائد ديالها الى الباشا ديالها. قال لك كاين واحد الفضاء تجاري. بالنسبة لذاك الفضاء التجاري حنا باقي ما شفناش البناية ديالو، عندنا bloc معلق عند الباب، ما عرفنا كي داير الاحوال ديالو، المستلزمات ديالو باقي ما طرحناهاش مع هذا المالك ديال الفضاء التجاري. وبالنسبة للفضاء التجاري تخدع على اساس حنا كتجار ديال الخضار. حنا جينا ما بين ليلة وضحاها، طفي الضوء، سالات الهضرة. علاش؟ بغينا نعرفوا الاحوال ديالنا، مع من خاصنا، مع من نتكلموا، حنا خاصنا اللي ينوب علينا، خاصنا اللي يدوي علينا. حنا كنزاولوا هاد المهام هنا 160 تاجر ديال الخضار، واللي محصيه بالعينة ديالها بدون بديل 120. هاد ال 120 صبحتها هباء منثورا. واش كان عندكم شي نزاع مع مول الارض؟ ما عندنا معاه حتى نزاع. كانت عندكم شي؟ لا والو، ما عندناش معاه شي نزاع، ما عندنا معاه حتى حاجة، بخير وعلى خير. في المعلومات اللي عندنا لا والو، اللي قال شي كلام اخويا كيكذب عليك. هذا عبد ربي من الاولين، من الاولين ديال هذه الارض هذه. الارض ما والو، كان الاب ديالو الله كان الاب ديالو الله يرحمه داز معنا بخير وعلى خير، او الابناء ديالو بخير وعلى خير. كندخلوا السلع ديالنا كنأديو مع الاثمنه ديالو. ما جا عندنا ما هضر معنا ما والو، لكن شي راحة كيريح ماشي عناصر ديالنا ديال الجمعية. حنا خاصنا نتستاجروا معاه كاملين كتجار ديال الخضار. خصو كنطالبوا دابا نشوف، حنا كنطالبوا بالبديل، خاصنا فين نصبحوا نزاولوا المهام ديالنا، ما عندناش فين نزاولوا المهام. يعني مشينا للسيدات الباشا قال لك كاين فضاء تجاري. هذا الفضاء التجاري امتى غادي يبدا خدام؟ امتى غيبدا خدام هذا الفضاء التجاري؟ نمشيو حنا الفراريو. ها سلعتكم فين درتوها دابا؟ سلعتنا كاين اللي رابط على العشه، كاين اللي هزوها داوها خرجوا على برا، كاين اللي قالوا لي ما تدخلهاش. حنا راه بقينا كلشي بقى مشارجي السلعة ديالو، كاين اللي رابط على العشه ديالو، اللي مكمل راه العشه ديالو خاوي. حنا امتثلنا الامر ديال السلطات، كنقولوها بالجهر وبالواقع امام الصحافة جميعا باننا امتثلنا السلطات. ما كاين لا نزاعات لا مظاهره لا صداع لا غوت. حنا ناس سالمين، حنا ناس سالمين باغيين شي حاجة اللي تكون في الصالح العام، من ناحية مالك الملك هو الله عز وجل المسير لهاد الارض 50%، وبالنسبة لنا حنا كتجار ديال الخضار 50%. لا ضرر لا ضرار، لا الفائدة للطرفين ديال الورثة ولا الفائدة ديالنا حتى حنا. شريف، حنا كنقلبوا على البديل. يعني خرجتوا من السوق 120 واحد بدون بديل، بدون بديل، ما عندكش فين تزاول المهنة ديالك. صبحنا مفرانين. انا عبد ربي كنتكلم على ثلاثة العناصر شراك ديولي، ومعايا ثلاثة الخدامة، وشحال ديال العائلات عندهم؟ كل واحد. حنا سبعة اللي كندوروا في هذا السوق هذا، شحال ديال العائلات عندنا؟ دير عندنا 10 راه 70 خلق، هاد 70 ضربها في 120 راه تعطيك 7000، يعني 21 عام ضاعت. السلام عليكم. حنا راه ما جا، حنا راه ما جا عندنا، ما جا. اشوف ما جانا اخبار، ما جانا اخبار، ما جانا قرار، ما جاتنا حتى حاجة. مشينا على السيدات القايد قال لك حنا عندنا امر بالعماله بالهدم، راه غادي نجيو نهدموا. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. يعني ال projet اللي غيتبنى لا راه سيادة الباشا قال لك المستفيد الاول هما نتوما. دارنا واحد la liste دفعناها لسيادة القايد غيوصل لسيادة الباشا بأنه المستفيد الاول، ولكن خاصنا فين نزاولوا المهام ديالنا من غدا. ما قادرينش نوقفوا حنا حتى دقيقة. الناس باقا عندهم السلعة ما كاينش فين يدير دقيقة، ما قادرينش نوقفوها، عندنا تشرد. واش بيني وبينك انا كنقول لك هاد العائلات اللي كتعيش هنا غتمشي تبرك 6 شهور حتى يتبنى هاد ال projet، او لا عام تيتبنى هاد ال projet. ولا درنا هاد ال projet حنا ما تبلاش، صافي نمشيو حنا بحالنا بلا بديل، نضيعوا حنايا. رسالتك الاخيرة؟ رسالتي الاخيرة الوزير الداخلية والناس المعنيين بالامر والناس الكبار، تحياتي لهم من هذا المنبر هذا. وراه جلاله الملك نصره الله والله يشافيه لينا، بان في الخطاب ديالو الاخير قال لهم تامسوا الشعب وتكلموا مع الشعب وشوفوا الشعب اش باغي. اللهم ان هذا منكر. وخلاصة القول اللهم صل وسلم على الحبيب المصطفى وعلى اله وصحبه اجمعين.